Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence de produire un éditorial d'un journal scolaire, les pages 29 et 30. On va commencer. Page 30, séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. Tita, j'observe et je comprends. Je complète le tableau suivant. عندنا في هذا التابلو هذا élément observé عناصر الملاحظة document 1 يعني الوثيقة الأولى document 2 الوثيقة الثانية تام الموضوع image صور تيتر العناوين source المرجع information المعلومات structure بمعنى تنتكلموا على لا ماكيت ولا على داك البلان ديال لايون ديالنا لوتور الكاتب غادي نمشيو نرجعوا باش نشوفوا لي دوكيمون اللي عندنا باش نفهموهم اكثر ونعرفوا هاد العناصر اللي موجودين فيهم. بالنسبه لهاد لا دوكيمون نيميرو 1 فاحنا ديجا تريتينا هاد لايون. بالنسبه لهاد لايون غادي ندير واحد بتي رابيل باش تذكروها وباش يفهموها الناس اللي عاد جداد معنا. فبالنسبه لهاد لايون هادي تتكون لينا مناش من البوندو المونشات وعندنا هنايا كاين واحد سو تريبيون اللي هو ليديتو وعندنا هنايا تريبيون وعندنا واحد ليماج فقط. فبالنسبه للبوندو تيتكون لينا من لي بون ديسيني وكذلك واحد اللوغو وكذلك من نيميرو دو جورنال و دات دو باريسيون لا دات دو باريسيون. غادي نمروا لا مونشات عندنا فيها جي انكيت بور فو وعندنا كذلك تريبيون اللي هو هذا العنوان هذا الكبير هذا فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم وكذلك عندنا واحد صوره ملتقطه من واحد لا فيديو. هادو هما اللي عندنا في هاد الدوكيمون نيميرو 1 وعلى اثر هاد المعلومات هادو خصنا نعمرو لو تابلو ديالنا. دونك غادي نشوفوا دابا ندوزو الدوكيمون نيميرو 2 باش نتعرفوا على المكونات ديال هذيك لايون كامله. بالنسبه للدوكيمون نيميرو 2 مناش تكون لينا هاد لايون هادي عندنا لو نون ديال الجورنال اللي هي لا مونشيت عندنا واحد اللوغو كذلك عندنا لو نيميرو دو جورنال وعندنا كذلك دات دو باريسيون هذه هي لا دات دو باريسيون. كذلك عندنا 3 فوتو اللي تيدخلوا لنا في الفونتر. هاد لي 3 فوتو تيكونوا لينا داخلين في لو فونتر وعندنا ليديتو اللي هو سو تريبون اللي تيتواجد في الكوتي اغوش. فهادو هما فقط المكونات ديال هاد اللايون اللي على الاثر ديالها غادي نملؤوا الجدول ديالنا. اون فا كومونسي. اولا غادي نشوفوا شنو مطلوب منا باش نملؤوا الجدول ديالنا. مطلوب منا اول شيء هو تام الموضوع ديال الدوكيمون 1 وبالنسبه للدوكيمون 2. فبالنسبه لي تام غادي نتحصلوا عليهم مباشره من ليديتو ما غاديش نجبدوهم من لايون ولكن غنجبدوهم من ليديتوريال ديالنا. خصنا نرجعوا نقراو ليديتوريال ديالنا باش نجبدوا هذاك تيماتيك ديالو. Les détails. Les 503 s'investissent cette année dans un projet journal qui va permettre à chacun de se raconter et de partager avec les lecteurs son histoire, son vécu, son passion, afin de mettre en avant les mélanges des cultures et caractériser aussi bien l'établissement que la classe. En effet, une expérience personnelle, nos voyages, nos errances font que nous avons tous des cultures et des connaissances. Ces différences, nous allons donc montrer à travers ce journal que nous sommes riches de nos différences. À propos le document 2 غادي نستخرجوا le thématique ديالها. Le thématique بالنسبة لهاد الدوكيمون هادي فغادي نوجدوها في هاد لي لين هادو يعني دو بارتاجي avec les lecteurs son histoire, son vécu, ses passions afin de mettre en avant les mélanges, etc. فبالنسبة للتيماتيك يعني partager les expériences et les histoires. هذا هو الموضوع علاش يتكلم هاد l'éditorial يعني le partage ديال les expériences et les histoires. غادي يكون هذا هو لو تيماتيك ديال لو دوكيمون نيميرو 2. بالنسبة لي زيماج فعندنا 3 زيماج اللي هما برينسيبال اللي تيدخلوا لينا في الفونتر. عندنا هاد ليماج وهادي وهادي. ما بالنسبه لي فوقي فهداك ان لوغو اللي ما تيدخلش لينا في لي فوتو برينسيبال. فعندنا 3 فوتو اللي هما تيدخلوا في لو فونتر.
كذلك غادي نمروا باش نتعرفوا على لو تيتر اللي عندنا. لي تيتر اللي عندنا 3 تيتر. عندنا كارني دو فواياج ليل دو لا ريونيون، تركي لا تور كيز كولسي، وكذلك عندنا سبور. فهادو هما العناوين اللي عندنا غادي تنوتيوهم كيف ما مكتوبين. يعني هاد الاولي الثاني والتالي الثالث هادو هما لي تيتر اللي عندنا ابروبو دوكيمون نيميرو 2. غادي نحوسو دابا على لو سورس ديال دوكيمون نيميرو 2. بالنسبه لو سورس نورمالمون تلقاوه في الاسفل ديال هاد لا يون ديالنا، تتكون هنايا تيتكون لينا من سيت ويب، يعني تيكون 3 دبليو اكسيتيرا. فبالنسبه لينا هنايا فما كاينش سورس، با دو سورس. غادي هنايا كاين مونك دو سورس، ما كاينش. ولكن ما تنسوش الا رجعتوا لاباج ديفيرونس اللي ديجا شفنا فراه كاين لو سورس. اما بالنسبه لهاد لايون اللي نزلوا لنا هنا باش نقوموا بالمقارنه ديالها مع الدوكيمون نيميرو 1، فما عندناش هذيك لادريس ايميل اللي تتكون في الاسفل ديال لايون. ما عندناش، يعني ما عندناش واحد لا سورس المرجع اللي غادي نرجعوا ليه، دونك ما كايناش با سورس. فغادي نمشيو كذلك غادي ننتقلوا لي زانفورماسيون اللي عندنا. لي زانفورماسيون هكا تنكونوا تنملؤوا في الدوكيمون نيميرو 2. فبالنسبه لي زانفورماسيون عندنا لو تيتر اللي هو ديفيرونس. عندنا كذلك لا دات دو باريسيون اللي هي بروميير تريمستر 2011-2012، وكذلك لو نيميرو ديال لا باريسيون ou bien ديال لو جورنال. وعندنا لو لوغو، عندنا هاد اللوغو. فهادو هما لي زانفورماسيون دو بليس على هاد لايون اللي تنشوفو فيها، يعني على لو دوكيمون نيميرو 2. غادي نشوفو ستركتور، يعني ستركتور كما سبق وشرحت لكم بالتفصيل انها واحد البلان ولا واحد الماكيت، يعني واحد البلان اللي تنديروه باش نعرفوا كل حاجه فين تمشي. فبالنسبه لينا في هذا الدوكيمون نيميرو 1 نيميرو 2 شنو عندنا لا مونشات اللي هي ديفيرونس، تتكون من هذا لو نون دو جورنال ديفيرونس. عندنا كذلك واحد بتي لوغو، وعندنا نيميرو نيميرو ديال الجورنال ونيميرو لا دات دو بارسيون. وعندنا كذلك هنايا ليديتو، وعندنا 3 فوتو اللي تيدخلوا لينا فاش في لو فونتر. فهادو هما لي زانفورماسيون اللي عندنا على هاد لايون ديالنا في الدوكيمون نيميرو 2. غادي نحاولوا اننا نمشيو نجاوبوا على لوتور، نشوفوا لوتور ديالنا في الدوكيمون نيميرو 2. فما كاينش. الى قرينا تنعتذر منكم بحكم انني مصاب بنزله برد، تنتاسف يعني حتى الصوت ما غاديش يوصلكم مزيان. فبالنسبه للدوكيمون 2 فمونك دوتور، ما كاينش لوتور، يعني من غادي نوصلوا لوتور ما غاديش نعمروا لا كاس ديالو. دونك غادي نمشيو دابا باش نملؤوا دوكيمون نيميرو 1. فالان غادي نمروا باش نستخرجوا لي تيم اي لي زيماج لي تيتر لي زانفورماسيون بالنسبه للدوكيمون نيميرو 1. فاولا غادي نحاولوا اننا باش نستخرجوا لو تيم غادي نقراو هاد لي ديتو. غاديش نقراوه كامل، ولكن غنحاولوا اننا نقراوه باش نستخرجوا لو تيم. عندنا لي ديتو. L'équipe de Club Journal vous présente beaucoup d'actualités à ne pas rater, comme un article sur le voyage en province. فبالنسبة le thème ديال هاد لي ديتو وهو partager les actualités. Partager les actualités. فكيف ما شفنا ديجا اننا ملي كنا تنستخرجوا لي تيم ديال لايون كنا قلنا ان الموضوع ديالها وهو لو راسيزم، ولكن هنا تنتكلموا على لا كومباريزون ديال دو زيديتوريو pour dégager l'orientation générale. فدابا تنتكلموا على واحد المقارنه ديال جوج ديال لي زيديتو، غادي نقارنوهم باش نستخرجوا ليهم لي زوريونطاسيون جينيرال. يعني من غادي نبغيو نخرجوا لو تيم ما غاديش نخرجوه من هنايا، ولكن غنخرجوا لو تيم من ليديتو، من ليديتوريال. دونك غادي نقولوا بان لو تيم ديال دوكيمون نيميرو 1 وهو partager les actualités, de partager les actualités. اما بالنسبه لي زيماج اللي عندنا في هذا، بالنسبه لي زيماج اللي عندنا في الدوكيمون نيميرو 1
فتنشوفوا انه عندنا دي بون ديسيني وعندنا واحد الصوره، ولكن تنركزوا ما تنشوفوش حنايا اصلا. تنشوفوا في هاد لا ينادي ما تنركزوش على لو بوندو في لي فوتو ديالو، ولكن تنشوفوا لي فوتو ديال العناوين اللي عندنا هما اللي تنركزوا عليهم. دونك غادي نقولوا باللي عندنا فوتو وحده اللي هي ماخوذه واحد لقطه ماخوذه من فيديو، هي واحد اللقطه ماخوذه من واحد لا فيديو اللي لوت كونتر لو راسيزم. يعني هاد الفوتو هي كابتور دان فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، فقط لقطه ماخوذه من واحد لا فيديو اللي العنوان ديالو لوت كونتر لو راسيزم. اذا بالنسبه لي فوتو اللي عندنا واحد سول فوتو، عندنا واحد الوحده ديال لي فوتو اللي عندنا هنايا. كذلك غادي نمروا باش نشوفوا لي تيتر اللي عندنا. لي تيتر اللي عندنا واحد سول تيتر اللي هو هذا فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، هذا هو العنوان اللي عندنا، هذا هو لو تيتر اللي عندنا. غادي نمروا باش نتعرفوا على لي سورس اللي عندنا في الدوكيمون نيميرو 1. سورس المرجع، فبالنسبه لنا هنايا كذلك ما عندناش سيت ويب، ما عندناش واحد لادريس الكترونيك في الاسفل ديال هاد لايون. هي عندنا في لايون اللي ديجا شفناها، ولكن بالنسبه لهذه اللي نزلوا لينا هما باش نقارنوا دوكيمون 1 مع دوكيمون 2 فحذفوها. اذا ما عندناش با دو سورس مونك دو سيت ويب، ما عندناش. غادي ننتقلوا لي زانفورماسيون المعلومات اللي منين غادي ناخذوا هاد المعلومات هذه. غادي نمشيو لهنايا عندنا واحد لو تيتر، عندنا كذلك غادي ناخذوا عندنا واحد لا دات دو باريسيون، ها هي عندنا النيميرو، عندنا دات دو باريسيون، عندنا واحد اللوغو، عندنا واحد كذلك البوندو اللي فيه لي بون ديسيني. وهادو هما لي زانفورماسيون اللي غادي ننزلوا. غننزلوا لو تيتر، لا دات دو باريسيون، ننزلوا كذلك لو نيميرو، لو لوغو، كلهم هادو دي زانفورماسيون غننزلوهم في لو تابلو. بالنسبه لا ستركتور، لا ستركتور ديجا هضرنا فيها، هي واحد البلان. ناخذوا المصطلحات اللي هي سهله باش يفهمها الجميع. هو واحد البلان اللي تنزلوه على حساب اننا نصايبوا واحد لايون. ديجا شفتوا وراه نزلت لكم فيديوهات كثيره فيما يتعلق بهذه القضيه ديال لايون. ف لا ستركتور يعني كل حاجه شنو فين هنا، شنو مسبقين لنا البوندو، وكذلك عندنا لي زوغي، وعندنا واحد لا مونشات كروند مونشات هنايا، عندنا سو تريبون لي ديتو اللي تيجي في اغوش، وعندنا كذلك واحد غران ايماج اللي تدخل في الفونتر وتاخذ لينا لو ميليو. فقط هادو هما المكونات ديالها. غادي نمشيو، هذه هي ستركتور اللي عندنا في الدوكيمون نيميرو 1. غادي نمروا باش نشوفوا باقي ديال فاللي مطلوب منا اخر شيء هو لوتور. لوتور اللي عندنا في الدوكيمون نيميرو 1 هو ايناس بالخيري. هذا هو ايناس بالخيري، هذا هو الكاتبه ديال هاد ديال لي ديتو اللي عندنا هنايا. دونك غنكونوا اننا استكملنا اجوبه. دابا غادي نحط لكم الاجوبه مكتوبه باش يسهل عليكم كذلك انكم تصحوا الاجوبه ديالكم. فهذا هو الملء ديال الجدول ديالنا على هذا الشكل. élément observé عندنا التام، image, titre, source, information, auteur, etc. فغادي نشوفوا دوكيمون نيميرو 1. لو تيم ديالها تيماتيك ديالها بارطاجي لي اكتواليتي. بالنسبه للدوكيمون نيميرو 2 تيم بارطاجي لي اكسبيريونس اي لي زيستوار. جو ريبيت، بالنسبه للتيماتيك ديال دوكيمون نيميرو 1 بارطاجي لي اكتواليتي. thématique ديال document numéro 2 partager les expériences et les histoires. غادي ننتقلوا لي زيماج بالنسبه للدوكيمون نيميرو 1. كيف ما شفنا كاينه واحد اون سول ايماج، سي اون كابتور دو فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم كي ايتي بوبليي سور تي في فونتين. يعني كانت واحد صوره وحيده اللي كانت صوره ملتقطه من فيديو اللي كان العنوان ديالو لوت كونتر لو راسيزم. هذه هي الصوره الوحيده والايماج الوحيده اللي كانت في الدوكيمون نيميرو 1. غنتقلوا للدوكيمون نيميرو 2. عندنا فيها 3 ايماج. الصوره الاولى كانت تتعلق بالكارني دو فواياج ليل دو لا ريونيون. دوزيام ايماج ترك لا تركيز كولزي. وبالنسبه للتروازيام ايماج كانت تتعلق بالسبور. دونك كانوا هنايا بالنسبه للدوكيمون نيميرو 2 كانوا فيها 3 ايماج، وبالنسبه للدوكيمون نيميرو 1
اون سول ايماج. لي تيتر اللي عندنا بالنسبه للدوكيمون نيميرو 1، فعندنا واحد سول تيتر اللي هو ان سول تيتر فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم. كان واحد عنوان وحيد اللي متواجد في هذا الدوكيمون نيميرو 1، الوثيقه رقم 1. اما بالنسبه للدوكيمون نيميرو 2، الوثيقه رقم 2، عندنا فيها 3 تيتر اللي هو تيتر نيميرو 1 كارني دو فواياج ليل دو لا ريونيون، وكذلك تيتر نيميرو 2 ترك لا تركيز كولزي، وبالنسبه تيتر نيميرو 3 سبور. غادي نكملوا كذلك. فبالنسبه العناوين عندنا عنوان فيما يخص الوثيقه الاولى وثلاثه عناوين فيما يخص الوثيقه الثانيه. بالنسبه لي سورس نشوفوا واش كاينين دي سورس بالنسبه لدوكيمون 1 اي دوكيمون 2. ديجا قرينا وشرحت لكم ان بالنسبه لدوكيمون 1 با دو سورس مونك دو سيت ويب، كذلك بالنسبه لدوكيمون 2 با دو سورس، ولكن الى رجعتوا لي زون اللي ديجا قريتو بنفس العنوان ديال هاد سميتو، فغادي تلقاو فيهم واحد يعني في الاسفل غتلقاو واحد سيت ويب اللي تتكون لنا من ادريس ايميل اكسيتيرا. فبالنسبه لهنا حذفوها، يعني سيبريموها، يعني حيدوها. اذا غنقولوا باللي هنا با دو سورس مونك دو سيت ويب، او بيان غتخليهم فارغين. بالنسبه لي زانفورماسيون، عندنا لي زانفورماسيون فيما يخص لو تيتر، لا دات دو باريسيون، لو نيميرو اي لوغو. فبالنسبه للدوكيمون نيميرو 1، لو تيتر ديالها جي انكيت بور فو، لا دات دو باريسيون avril 2016, le numéro 2, logo, presse, etc. غادي ترجعوا ليماج باش تشوفوا وتكتبوا دوك لي زانفورماسيون اللي كاينين تما. بالنسبه للدوكيمون نيميرو 2 عندنا تيتر ديال ديفيرونس، لا دات دو باريسيون 1er سبتمبر 2011-2012. لو نيميرو عندنا نيميرو 1، لوغو عندنا في بلاصتو كاينه فوتو. فيما يخص لا ستركتور كيف ما سبقت شرحت لكم هي هذاك لو بلان ولا هذاك البلان اللي تيكون منزل ديال لايون. كيفاش منزله عندنا هذيك لايون، شنو اللي سابق لي فوتو، شنو واش عندنا واحد العنوان، واش عندنا البوندو، واش ما كاينش هذاك البوندو. كاين واحد الفرق ما بين واحد لايون وواحده اخرى. دونك هذاك الفرق هو علاش نكتبوا حنايا هاد الدوكيمون 1 شنو عندنا فيها ودوكيمون 2 شنو عندنا فيها. غادي نبداو في ستركتور الاول. في الدوكيمون 1 عندنا وجدنا فيها كاين واحد لو بوندو، وهذاك لو بوندو متكون من لي بون ديسيني، وكذلك عندنا لي زوغاي اللي كانت فيهم نيميرو دات، وكذلك دات فيهم نيميرو دات دو باريسيون، كذلك كاين واحد لو لوغو. كاين اسفل ذلك كاينه لا مونشيت جي انكيت بور فو، كاين واحد تريبون فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، وعندنا واحد سو تريبون غوش واللي وجدنا فيه اديتو، ولو مو كومبلي هو ليديتوريال. وعندنا كذلك الفونتر شنو كان فيها، كان فيها كابتور دو فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم. اذا جو ريبيت، عندنا في هذا الدوكيمون نيميرو 1 عندنا لو بوندو اللي تيتكون من واحد بون ديسيني، وفي الجوانب ديالو عندنا دي زوغاي فيهم نيميرو دات دو باريسيون، كاين واحد اللوغو. كذلك عندنا اسفل من ذلك عندنا لا مونشيت اللي كانت تتمحور العنوان ديالها جي انكيت بور فو، تريبون فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، وعندنا سو تريبون غوش ليديتوريال. وبالنسبه للفونتر كان عندنا هو الكابتور دو فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم. كانت واحد الفوتو كبيره اللي كان العنوان ديالها هو واحد اللقطه مصوره من واحد الفيديو اللي كان العنوان ديالو لوت كونتر لو راسيزم. غادي ننتقلوا للدوكيمون نيميرو 2 باش نشوفوا كذلك لا ستركتور ديالها. فبالنسبه للدوكيمون نيميرو 2 لا ستركتور ديالها ما بداتش لينا بلو بوندو، ولكن بدات من لا مونشيت يعني لو نون دو جورنال، بدات ديريكتومون بلو نون دو جورنال اللي كان هو ديفيرونس. كذلك كاين حداه لوغو بلس نيميرو اي دات دو باريسيون. كاين اسفل من ذلك كاين سو تريبون غوش هو اللي غنوجدو فيه ليديتو او بيان ليديتوريال، وغنلقاو فقط واحد الفونتر اللي فيها 3 فوتو.
الفونتر اللي تتمحور وتيكونوا فيها 3 فوتو. فهادو هما، هذه هي لا ستركتور بالنسبه للدوكيمون 2، وهذه هي لا ستركتور كونسيرن الدوكيمون نيميرو 1. فاخر شيء عندنا هما لوتور. نشوفوا الكاتب اللي عندنا في الدوكيمون 1 عندنا ايناس بالخيري. دوكيمون 2 مونك دو لوتور، يعني ما عندناش لوتور في الدوكيمون 2، ولكن بالنسبه للدوكيمون 1 عندنا ايناس بالخيري. Je retiens, en fonction de la ligne éditoriale des journaux, l'éditoriaux édito présente généralement des différences au niveau du titre, de la thématique, de l'auteur, de la structure, des images, du public visé. Le texte de l'édito peut parfois avoir sa suite à l'intérieur du journal, généralement à la page 2. شنو اللي خصنا نفهمو من هاد جو روتيان؟ ان ليديتو ou bien l'éditorial كاينين واحد الاختلافات ما بين هاد الافتتاحيات اللي تنلقاو في لي زون. يعني كاين فرق ما بين ايديتو و ايديتو اخر. فين تنلقاو هاد الفروقات، هاد الاختلافات تنوجدوهم في لي تيتر، في لي تيماتيك. لي تيتر يعني نقدروا نصيبوا واحد، نقدروا نصيبوا ثلاثه. لو تيماتيك يعني المواضيع تختلفوا. لوتور نقدروا نقدروا نلقاو غير يعني جروب اللي نايب عليه. وبالنسبه لا ستركتور كذلك تختلف، مره نصيبوا لي بوندو، مره تنصيبهم محذوفين، مره تنلقاو يعني لا ستركتور من ايديتوريال فتختلفوا على حساب هذاك ليديتور اللي منزل لينا. لي زيماج نقدروا نصيبوا وحده كيف ما شفنا، ونقدروا نصيبوا ثلاثه كيف ما شفنا في الدوكيمون نيميرو 3. بيبليك فيزي وكذلك هو الفئه المستهدفه انها تشوف لنا هذاك لا يون. Le texte de l'édito peut parfois avoir sa suite à l'intérieur du journal, généralement à la page 2. يعني بالنسبه للديتو ممكن قالك انك غتلقى التكمله ديالو في لاباج الثانيه، ما تيبقاش غير في الصفحه الاولى، ولكن غتقدر تلقى التتمه ديالو في لاباج الثانيه. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter la chaîne, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.